مرحبا، معكم مهند عورتاني، مركز كيور، اخصائي ريفلكس ثيرابي، اي علاج الانعكاسي. كثير من الناس حاليا يتعرضوا لفيروس كورونا، سواء لسه عم بتعالجوا او خلصوا علاج، لسه بيعانوا من اعراض معينه مثل السعال الجاف ومثل العيان. اليوم بدي اعلمكم طريقه عن طريق اعصاب الايدين كيف نطبق بطريقه كثير سهله حتى انه نحل هاي المشاكل بدون اي ادويه، بدون اي مجهود يذكر. كل اللي بتحتاجوه هو عباره عن قلم مدبب، اي شيء مدبب زي هيك حتى نطبق على الايدين. اوكي، اول نقطه راح نتعلمها بخصوص اللعيان نقطه موجوده في الاصبع الابهام والاصبع الرابع. عشان نطبقها زي ما حكينا من شوي بيحتاج الى قلم مدبب، اي شيء مدبب عندكم موجود بيفي بالغرض. اللي حنعمله كالتالي: عند زاويه الاظفر من الجهه الداخليه هنا تماما، هنا هيك في عندي هاي النقطه، كل اللي علي اعمله انه بس احط البن هون او القلم واضغط عليه. الضغط حيكون هنا مش اقل من دقيقه. بعد ما اخلص بروح على الاصبع الرابع هنا على نفس الزاويه تماما هنا، وبقوم بالضغط عليها لمده دقيقه بهذا الشكل. هاي بالنسبه لاول نقطه. تمام، نيجي على النقاط الثانيه، حتكون في منها بخص السعال وفي منها بخص اللعيان. نيجي بهذا الشكل، حنقلب ايدنا بهاي الوضعيه تماما، وراح نشتغل عليها. هلا اول نقطه حتكون عندي بتخص عندي السعال. اذا بطلع على السبابه من الجهه هاي على الزاويه هاي تماما هون، وبقوم بالضغط عليها. نفس العمليه، الضغط حيكون ثابت على الاقل لمده دقيقه حتى يكون في استجابه من العصب. هذا اول واحد. النقطه الثانيه راح تكون على الاصبع الرابع على الزاويه هاي كمان، بكبس عليها لمده دقيقه. بعدين بدي اوصل هلا على الاصبع، برضه برجع على السبابه، بنزل باستقامه الخط هذا بهذا الشكل لحد ما اوصل يعني قريب من المفصل هذا تاع السبابه، وبطلع شوي صغيره لهون. هلا حتى اكون دقيق، اذا انا بستعمل القلم هيك وبشتغل شوي شوي بحرك فيه، اذا شعرت انه في اشي عم بدقر تحت الجلد، هي بتكون النقطه اللي انا بدي اياها. هي بمقدار يا دوب يعني يا دوب سنتي. بطلع شوي هنا على بهاي المنطقة بهذا الشكل، وبضغط عليها. والنقطة الثانية كمان حتكون عندي على الجهة المقابلة هنا للإصبع الرابع، بنزل باستقامة بهذا الشكل لهون، بقوم بالضغط عليها كمان لمدة دقيقة. هاي بتفيدني اللي عندهم سعال. هلا اللي عندهم لعيان كمان ممكن يستفيد من هذا. بطلع باستقامة هنا مباشرة تحت المفصل الثاني اللي هي هنا، منها على طول هون. هاي كمان نقطة عندي بتخص اللعيان. وزيها على الجهة المقابلة للإصبع الرابع، بطلع هون مباشرة، حتكون هاي المفصل الثاني، بنزل تحت شوي صغيرة وحتكون هون. هاي النقطة الثانية. بتمنى انكم تستخدموها اللي بيعانوا من هاي الاعراض للسعال الجاف او اللعيان، ويا ريت تكتبوا تعليق عليها بعد ما تجربوها. طبعا اللي بيهمنا لهذا الموضوع انه نطبق عليها اكثر من مره في اليوم، مش اقل من اسبوع حتى نستفيد. يعطيكم العافيه.